السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة. الحقيقة الفيديو ده هيبقى عبارة ان شاء الله عن رد الأسئلة كتير بتجيلي دايما عن الغسالة. ان شاء الله هحاول اجمعها كلها في الفيديو ده وارد عليها معاكم. ويا رب ما انساش اي سؤال، ولو نسيت اي سؤال او اي حد عايز يستفسر عن اي سؤال ما سيبوهولي تحت الفيديو، وان شاء الله هرد عليه بفيديو جديد او في الكومنتات ان شاء الله. بداية كده، كذا حد كان اتكلم عن البقعة دي تحت درج المسحوق. بصوا، انا يعني ما اعرفش هي بسبب المسحوق غالبا، يعني ان هو بيتسرب من هنا كده، ولكن انا ما عنديش مشكله معاها، يعني ممكن تتغسل وتطلع عادي بالمسحوق العادي خالص. اغسليها وتطلع عادي جدا. تمام. طيب، التورنيدو ال10 افراد مش بيتني الريش بتاعتها دي مش بتتني. ده سؤال. هل في مشكلة معاكي في الحلل، او ان انت تحطي فيها يعني حلل بانها مش بتتني؟ لا، مفيش اي مشكلة. الحلة بتتقلب على وشها، وبيكون في كمان تحتيها كوبايات او معالق، كوبايات سوري او اطباق، مفيش اي مشكلة، او حلة اصغر منها، وبتتقلب على وشها، بتدخل من خلال السنون دي، وانا كذا فيديو وضحت فيه ازاي الموضوع ده بيحصل. طيب، الملح بيتحط ازاي؟ بيتحط جوه في دي. بيتحط اول مره بتحطي معاه ميه، بعد كده مش بتزودي ميه، هي اوريدي بيكون فيها ميه. لكن اول مره خالص قبل الاستخدام لازم تحطي ميه مع كيلو الملح اللي هيتحط. طيب، الرف اللي فوق، انا بحب الرف اللي فوق برضو هو مش بيتني. بس بحب احط فيه البولات والكوبايات، بيكون ده افضل حاجه بالنسبه لرص الغساله. تمام. ده بالنسبه للغساله من جوه. طيب، بالنسبه لاستهلاكها للكهرباء والمسحوق غالي ولا لا وكل الكلام ده، تعالوا هنشوف مع بعض ازاي اي جهاز كهربائي هتشتريه لازم تبصي على استهلاكه للكهرباء، وتعرفي هو بيستهلك كهرباء كتير ولا لا، اذا كانت غسالة الاطباق او غيره. الورقه دي بتبقى لازقه في معظم الغسالة، في معظم الاجهزه الكهربائيه، وبتوضح لك استهلاك الكهرباء للجهاز الكهربائي اللي انت تشتريه، اذا كان ديب فريزر، مايكرويف، ايا كان. ولو مش ملزوقه على الجهاز نفسه هيبقى ملزوقه على الكرتونه من بره. طيب، دي بالنسبه للتورنيدو ال10 افراد، فهي اعلى كفاءه واقل استهلاك للكهرباء بالنسبه للمدرج ده. تمام. كل طبعا ما ينزل هنا ده كده، كل ما طبعا باستهلاكها للكهرباء كتير. طيب، هي موفرة للمية؟ أيوة موفرة للمية. طيب، هي محتاجة مية قوية؟ أيوة محتاجة مية قوية، ولو انت في دور عالي لازم تبقي مركبة موتور، أو لو المية ضعيفة عندك مش هتسحب مية وهتعلق معاكي وهتهنج. طيب، بالنسبة لاستخدامي الغسالة تورنيدو بعد سنتين او اكتر، فانا شايفاها ان هي كويسه ممتازه جدا. بعض العيوب البسيطه اللي انا شايفه ان يمكن كمان من سوء استخدامي انا، وهي ان مثلا في حاجات زي كده اتقشرت عندي، وده بصراحه بسببي انا، لان قدامها في البوتاجاز، فاحيانا بيخبط في البوتاجاز. الزراير اللي زي دي انا ما دوستش عليها كتير، وعلى الرغم اني ما دوستش عليها كتير فهي برضو بصوا اتقشرت كده شويه. بس برضو ده كله في الهيكل الخارجي، لكن مفيش اي مشكله معايا في استخدامها كغساله اطباق. طيب، بالنسبه لمسحوق غساله الاطباق، المسحوق يا جماعه والملح والزيت وكل الحاجات دي اللي الناس كلها فاكرينه انه غالي جدا ومكلف والكلام ده كله. بصوا، طبعا انت تقدري يعني تبقي ترشدي في استهلاكك بانك انت تقسمي القرص، وهيديكي نفس النتيجه ونتيجه ممتازه، لان كده كده انا بستخدم اقراص فيري مثلا، فهي قويه جدا وريحتها قويه وتنظيفها قوي، فحتى لما بفرم القرص واحط معلقه واحده صغيره تطلع النتيجه ممتازه. الملح والزيت، بجيب ملح كلينا، زيت كلينا، اي ملمع. اختاري دايما اي ملمع رخيص بيكون في حدود 25 30 جنيه، والغساله بتطلب مثلا مرتين في السنه، يعني انت هتجيبي ملح وزيت ب 100 جنيه بالكتير في خلال السنه. اما المسحوق ممكن تجيبي في خلال السنه برضو بحوالي 200 300 جنيه، فده خلال السنه انا شايفاه مش استهلاك كتير، وده انا بجيب يعني اعلى حاجه، يعني ممكن تستخدمي اقل من 300 جنيه خلال السنه. تمام.
دي شويه اسئله. طيب اسئله ايه المسحوق اللي انا بستخدمه واحسن المساحيق اللي انا استخدمتها ومستمره عليها هو فيري. انا بجيب الكيس الكبير ب 30 قرص. عايزه اقول لكم الكيس ده بقاله شهور كتير عندي، وبصوا ما شاء الله لسه في كمان كميه، بقاله شهور عندي، يعني بقاله اكتر من 3 شهور. طيب يا جماعه بصوا، انا حاولت انضف الغساله بالحاجات اللي زي سيترس والحاجات اللي زي دي، فطبعا اثرت على القشره الخارجيه، فبلاش تنضفوهم بالحاجات القويه دي، بريلو وخلاص، او بالمنظف نفسه بتاع الغساله اللي هو فيري، بعد طبعا ما بتدوبيه بميه سخنه و تخففيه. تمام. وطبعا خلي بالك ان هو ما يلمسش ايدك، علشان طبعا دي مواد كيماويه جامده جدا. طيب ايه الحاجات اللي ينفع تتحط في الغساله وايه الحاجات اللي ما ينفعش تتحط في الغساله؟ بصوا يا جماعه، بما ان الغساله يعني بتبقى على درجه حراره عاليه، البرامج بتاعتها، فاي حلل ليها قشره دي مع الاستخدام، مع التكرار انك تحطيها في الغساله هتبوظ، هتتقشر. فلو هتحطي جرانيت، سيراميك، كل الحاجات دي تيفال، يا ريت تبقى على اقل درجه حراره. اقل درجه حراره عندك في ايا كانت بقى الغساله بتاعتك نوعها ايه، حاولي ان انت لو مضطره تحطي فيها الحاجات دي يبقى اقل درجه حراره. طب في التورنيدو دي ايه اقل درجه حراره؟ تعالوا نشوف كده مع بعض ايه اقل درجه حراره. بصوا انا عندي اقل درجه حراره دول الكويك واللي بعدها والايكو، الثلاثه دول. تمام. طيب ايه كمان؟ اسئله برضو جاتلي، اللهم صل على النبي. هل لازم نشطف الطباق ونشطف الحلل والكلام ده كله؟ لا. بصوا يا جماعه، احنا كده كده حتى في الحوض ما ينفعش يبقى فيه بواقي اكل في الطباق، لان كده كده هيسد الحوض وهيسد الجوع، وهيبقى فيه يعني اكل كتير كده في الحوض، كده كده احنا ما بنحطش طباق فيها رز، فيها اكل، فيها بواقي اكل، كده كده انتي بتفضي الاكل ده وبترميه من الطباق. لكن تشطفيها لا لا، مفيش اي مشكله، بتحطيها زي ما هي، حتى لو في لسه بواقي رز، بواقي فتافيت، بواقي مكرونه، بواقي ايا كان. فاحنا عندنا الشبكه هنا تحت دي بتشيلها، وانا ما نضفتهاش وحبيت اوريها لكم قبل ما انضفها علشان تعرفوا ان حتى لو نزل اي حاجه، بصوا شايفين شكلها بتتراكم عليها ازاي، فانتي بتشيليها وبتنضفيها. بس طبعا الاحسن ان انت تبقي ما فيهاش فتافيت، يعني علشان تحافظي على نظافه غسالتك برضو وكفاءتها فتره طويله. فانت موضوع انك لازم تشطفي الطباق والكلام ده كله لا خالص يا جماعه، مفيش حاجه. انا شخصيا بحط المواعين في الحوض، ولما بحب هدخلها الغساله بدخلها على طول. في بواقي اكل كده كده بتنزل قبل ما احطها الحوض اصلا، مفيش بواقي اكل، خلاص تمام، هي كده كده اتحطت في الحوض يعني. الحلل برضو لو فيها اي حاجه لازقه مفيش اي مشكله، بحطها زي ما هي. وطبعا احسن حاجه الحلل الستانلس بتطلع حلوه جدا ونظيفه فيها. في الغساله التورنيدو الكبيره، الرف ده اللي فوق، ممكن الرف اللي فوق ده ممكن يعلى ويوطى. غالبا انا ما عنديش الاوبشن ده، يعني مش عارفه بصراحه، ما جربتش، بس اجرب معاكم. لقيت ده بيدخل لجوه، مش عارفه ايه معناه ايه، بس مش عارفه. فانا بصراحه حاسه ان انا عنديش الاوبشن ان الرف ده يعلى ويوطى، بس هو في الغساله النوع الكبير بيعلى ويوطى. الرشاشات دي بتتفك وبتتغسل عادي. انا ما جربتش افك اللي تحت بصراحه، بس فكيت قبل كده اللي فوق، تتفك بسهوله جدا من المفتاح ده، بيتلف اهو ده، وبيتفك ويتلف ويتربط بكل سهوله. يا رب اكون افتكرت كل الاسئله، ولو في اي سؤال ما افتكرتوش او حبيتوا تسالوه هستنى منكم تعليقاتكم تحت الفيديو. ما تنسوش اللايك والاشتراك لو عجبكم الفيديو، فعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله.